والإحصاءات العالمية بتقول إن في سنة 2024 وصلت قيمة سوق النباتات الطبية والعطرية على مستوى العالم ل 400 مليار دولار، ومن المتوقع إنها تتضاعف وتوصل ل 860 مليار دولار في سنة 2034. وده بيرجع إن إنتاج النباتات الطبية والعطرية بيدخل في صناعات متعددة زي استخلاص الزيوت وتجفيف النباتات وإنتاج المواد الخام وصناعة الأدوية ومستحضرات التجميل والعطور والمركزات. وموقع مصر بيتيح ليها التصدير لأسواق مختلفة زي الاتحاد الأوروبي، أفريقيا، الشرق الأوسط والولايات المتحدة. وبيتزرع في مصر حوالي 125 ألف فدان نباتات طبية وعطرية، ومن المتوقع إن هم يوصلوا ل 250 ألف فدان في 2030. ورغم إن النباتات الطبية والعطرية بتمثل 1% من إجمالي أراضي زراعية في مصر، فهي بتساهم ب7% من قيمة الصادرات الزراعية من إنتاجها من المجففات. ووصلت